السلام عليكم. آه، الفيديو ديال اليوم اللي غندير كتضحكني قبل ما نبدا. والبارح جا ماكرون للجزائر وشاف زار واحد لا فيزيت ديال 12 ساعه، فيزيت اكلير. اولا سو ني با اون فيزيت ديتا، فهمتي؟ Ce n'est pas une visite d'État. La visite d'État ما غتكون حتى ل 2018. علاش جا الله اعلم، ما نكتبش عليكم، ولكن اللي لاحظت انايا وهو قبل من لا فيزيت ديال ماكرون بعض لي دوسيي اللي كانوا مزيرين مشدودين اللي ما كانوش باغيين طلقوا. بريميرمون هذيك شركة بيجو اللي الجزائريين السلطات الجزائرية كانت كتطلب لبيجو داكشي اللي غدير بيجو في المغرب خصها ديرو في الجزائر الا بغات تخدم. علاش تمشي للمغرب دير اوزين اللي اسمعوا لي الهضره اللي كنقول، اوزين اللي مدة اكثر من عامين دابا باقي ما كمل، اوزين بالمرصى ديالو بكل شيء جميع، فهمتي؟ عامين ديال الخدمه باقي ما كمل، وغدير اوزين باش تصاوب تبدا ب 90,000 طوموبيل سياره، وغدير تبدا 200,000 موتور تصدرهم، فهمتي؟ ا موين تيرم au bout de quelques années غتولي دير 200,000 فواتور، فهمتي؟ الو الجزائريين قالوا كانوا كيقولوا البوجو داكشي اللي كدير اللي غادي ديريه في المغرب ديريه هنا، حيت لو تو دانتيغراسيون اللي غادي يكون في المغرب كبير كتير، حيت ملي غادي الموتور كله غيتصاوب هنا و بليزيور بياس، حيت دابا حاليا لي زاكسيسوريست لي فورنيسور كاع دوك صحاب البياس لي زومبوتيسور ils sont en train de s'installer au Maroc pour aussi bien صحاب الجاز صحاب البنوات صحاب الكاواتشو صحاب كاع تو لي زاكسيسوار ديال لا فواتور مالين شركات ديالهم كيجيو ils sont en train de s'installer au Maroc pour fournir les deux constructeurs français en attendant un troisième constructeur. Je dis pas moi des sociétés de montage. Alors ناض السلطات الجزائرية الضغط ديال فرنسا سمحات البيجو تحل في الجزائر تبدا ابارتير دو لاني بروشين، عام. هنا في المغرب عامين وباقي ما كملوا لوزين. En Algérie déjà l'année prochaine ils vont commencer à vendre des voitures. فهموا دابا نتوما غتجي الطوموبيله مونتي راكبه بلا روايد ويركبوها ويبيعوها. هذا هو المونتاج اللي كاين في الجزائر. Et le taux d'intégration il est même pas de 5% actuellement en Algérie. دونك كاع ديك الطلبات ديال الجزائريين ما تدازوش ما تقبلوش. دابا ولات بيجو غادي تمونطي الطوموبيلات تجيبهم من فرنسا راكبين، وغادي يلاقيو لهم الروايد لي بنو اوب اون يفا بيع، فهمتي؟ هادشي اللي كاين. Ça, c'était un moyen de pression qu'exigeait la France, que la France a exigé et qui a été pratiqué en Algérie. L'Algérie, ça y ما تقول. Et puis il y a plus important que ça، كاين كثر من هذا الشيء، وهو certains dossiers اللي فرنسا شاده بهم هذوك الحكام الجزائريين، فهمتي؟ وشنو هما دابا خصكم تعرفوا مستقبلا راه جاي دابا الطريق، حنا جايين في الطريق، حيت دابا كتعرفوا الجزائر عندها بزاف مالت بزاف لاشين، المنتوجات ديال الشينوا كيدخلوا وتخلات شويه على فرنسا دابا على طابي سور لا طابل، فهمتي؟ غادي تخدمي معايا او هذاك كاع ديك الطبقه ديال اللي كتحكم في الجزائر طيبوها، حيت عندها فرنسا عندها ملفات، وماشي غير ملفات، عندها ميم لي موين دو بريسيون. ما تنساوش هادوك كاع دوك السراقه
اللي كاينين في الحكومات ما عندكم كلهم راه عندهم املاك في الخارج، كلهم عندهم مشاريع في الخارج، كلهم عندهم دي بونك، دي كونتون بونك في الخارج في ليترونجي، فهمتي؟ ولهذا دوما ولا بعد غدا تبغي فرنسا تقول لهم اجيو نشوف داك الشيء، منين جاك هذا الشيء هو سي كوم كيف داروها لذاك ماسياس نقيمه اللي ديال لا غيني، سي جي با دو مو ترومبي، لا غيني ايكواتوريال، فهمتي؟ راه بحال غيديروا ليه، يديروا ليهم. المهم هادشي بغيت نقول. الور نرجعوا للزياره ديال ماكرون. انا صراحه ما نكذبش عليكم، صراحه حشمت. علاش حشمت؟ حيت النصراني الفرنساوي il fait pas la distinction, il fait pas la comparaison entre le Marocain, le Tunisien et l'Algérien. Il dit هذوك c'est des Maghrébins, c'est des Maghrébins, c'est comme ça. ولكن البارح راه بهدلتونا، حشمتونا. انا اون طونك ماروكان حشمت من اللي وليت كنسمع. انتم شوف سمعت. هذيك اون ايتوف. واش تقولوها لهذوك اللي كيحكموكم؟ علاش تقولوها للنصارى؟ علاش تبهدلوا بينا حتى حنايا معاكم؟ ياك vous étouffez de quoi? Qu'est-ce qui vous étouffe? Chez vous vous étouffez, vous ne vivez pas bien. Alors si vous vous étouffez, débarrassez-vous de ceux qui vous étouffent et n'allez pas vous plaindre chez un étranger, chez un Français. فهمتي؟ هادشي اللي خصكم تفهموه. انتم بزاف حشومه كاع هادشي اللي قلتو. اون ايتوف اش قال لكم؟ هو نشوف اش قال لكم. On retourne pour voir qu'est-ce qu'il a dit, parce que parce que il faut vous desserrer, je crois. Il faut construire. On étouffe, hein? Mais oui, mais vous êtes tous. Vous avez qu'à vous desserrer. Vous avez qu'à vous desserrer. جلو على دوك اللي كيحكموا فيكم. راهما ce sont eux qui sont en train de vous étouffer. Ce sont eux qui ont amené le pays الحالة اللي فيها. Ce sont eux qui ont fait que vous êtes en train de fuir le plus grand pays d'Afrique sur des pateras, sur des embarcations, sur des pneumatiques, en plein hiver vers la côte nord de la Méditerranée. سي با شكون اللي الحاله ديال الجزائر حاليا، شكون اللي وصل لهاد الحاله؟ شكون؟ ياك انتم كنتو لابا كنتو اغنياء، كان عندكم دي بونك l'Algérie c'était elle avait un grand compte en banque، يعني elle avait 220 ولا 230 مليار دو دولار محطوطه غير مشتته، sans parler des 70 milliards de dollars اللي كاينه في le fonds de régulation. وتقريبا كانت عندكم اكثر من 300 مليار، فهمتي؟ ومن غير هذاك الشيء، هذا غير فلوس محطوطه لو فون دو ريغولاسيون الفلوس اللي كانت محطوطه على برا، plus de 300 milliards de dollars, plus l'argent 1000 milliards de dollars que vous avez grillé durant le règne de Bouteflika. فهمتي؟ لا يعقل. انا اليوم قريت واحد الارتيكل على كاين d'ailleurs vous pouvez aller le consulter, il se trouve, il faudrait que je vérifie, bon il se trouve sur qui a été fait une vidéo qui a été faite, un programme qui a été fait par Arte, la chaîne Arte, et ça confirme ce que j'avais dit il y a très très longtemps, que Bouteflika sera le prochain président de l'Algérie. Mettez-vous ça bien dans la tête. On va continuer sur l'histoire de Macron.
حنا شوفوا faudra que je trouve l'article اللي شفت دابا فوالا الحشومه هذاك الشيء كنقول لكم الحشومه des Algériens réclament des visas au président Macron واش السيد il est venu en Algérie et vous il a voulu faire un bain de foule وانتوما واه مسيو ماكرون ابغي عطينا الفيزا واه مسيو ماكرون عطينا الفيزا ايش هذا حشومه شنو هذا انتم اسمعوا بعد لحظات احاول فقط مع الزملاء اسمعوا كان ممكن استماع يعني لما يدور هناك بين الرئيس الفرنسي وحسب ما نرى عدد من الجزائريين الشباب اسمعوا Macron visa حشومه راكم سمعتوا في دابا يمكن لكم ما سمعتوش مزيان ولكن راكم سمعتوا لي فيديو راكم شفتوا لي فيديو الجزائريين كيقولوا ماكرون بغينا عطينا الفيزا ماكرون عطينا الفيزا الاخرين كيقول لي اون ايتوف اي سي كوا vous n'êtes pas capable de vous en sortir vous préférez fuir le pays et le laisser لهذوك اللي خرجوا على البلاد ما بقاش عندكم الجهد وليتو كتخافوا غا عشتوا لك العشريه السوداء ودابا المشكل اللي كاين وهو منكم كاينين شي وحدين ils n'ont pas vécu العشريه السوداء tous les jeunes les lycéens qui demandent des visas pour aller étudier en France toutes les personnes qui ont 30 ans ils n'ont pas connu la décennie noire كاع الناس اللي عاشوا حاليا en Algérie عندهم 30 عام ما عرفوش لا ديسيني نوار قال لي لا ديسيني نوار تقادات افون 2000 الوغ دابا نو سوم 2017 دونك الدري في لا ديسيني نوار كان عنده 5 سنين كاع الدري اللي كان عنده 5 سنين 6 سنين ما كيعرفش كاع دوك لي جون حنا كاع نقولوا لي جون كي اون 25 ans ils n'ont pas la notion de la décennie noire ils en ont entendu parler d'accord mais ils n'ont pas vécu. C'est ce que je veux que vous compreniez. ولهذا alors pourquoi ما تنوضوش تقرعوا علاش ما تطلبوش تغيير النظام هذاك النظام راه هو اللي خارج عليكم راه هذاك النظام هو اللي فرق ما بيننا حنا المغاربه وبين الجزائريين شكون واش حنا هذاك النظام ديالكم هو اللي كيفرق هو اللي داير ان باراج ما بيننا وبينكم ماشي حنا راه nous sommes ouverts à tous les propositions que vous c'est pas nous qui sommes en train de vous agresser c'est pas nous qui allons في المحافل الدوليه ونذكروا على البوليزاري ولا نذكروا ما كنذكروش على غردايه ما كنذكروش على القبائل ما كنذكروا على حتى حاجه مخلينكم منكم لله والمهم سي سكو جو فولي اجوردي اللي بغيت نقول لكم اليوم حشمتونا هذوك الحلال الفم ديالكم هذوك اللي كيكتبوا لي في انترنت دياسبورا صحراوي غوغارد ولا دياسبورا صحراوي والله الا بهدلتونا حشمتونا ما عندكم علاش تحشموا كفاره بالله ما عندكم علاش تحشموا الي وامسيه سعيده